أي جمهور على وجه الأرض فريقه مقبل على نهائي قاري في البطولة الأكبر في القارة، أكيد الجمهور دوت يعني انفعالاته وحبه لفريقه وعاطفته ناحية فريقه هتسيطر عليه وهتسيطر على تفكيره، وهتخليه يعمل دخلات وتيفو وبنرات ليها علاقة بحبه لفريقه، بتمجيد وتفخيم فريقه وبتفخيم نجوم عنده وبمهاجمة الخصوم. لكن اللي عمله جمهور الترجي في ذهاب دوري أبطال أفريقيا في رادس في 18 مايو كان بكل المقاييس أمر غير عادي. أهلا بيكم، والفيديو النهاردة 3 أجزاء. الجزء الأول خاص بجمهور الترجي، الجزء الثاني خاص بالتيفو والبنرات اللي عملها في ماتش الذهاب في دوري أبطال أفريقيا، والجزء الثالث ليه علاقة بتونس. ونبدأ بشابتر 1 بعنوان جمهور الترجي لحن مكتمل العزوبة. في الأول حابب أقول إن جمهور الترجي بالذات هو كان البوابة اللي احنا عرفنا من خلالها جمهور شمال أفريقيا عامل إزاي. يعني أول تعارف بيننا وبين جمهور شمال أفريقيا بشكل حقيقي وقوي كان من خلال جمهور الترجي، ومن خلال أول مقابلة يعني بين الترجي وأندية مصرية في بطولات أفريقيا كان في نهائي دوري أبطال أفريقيا 94 لما الترجي فاز على الزمالك واخد البطوله في الوقت ده. فمن 94 وما بعدها اتعرفنا بشكل اكبر على جمهور الترجي اللي هو كان بوابه او عنوان لجمهور شمال افريقيا عندنا كمصريين، واللي من خلاله عرفنا قد ايه جمهور شمال افريقيا متحمس جدا لفريقه. التشجيع بتاعه مختلف تماما عن تشجيع فرق افريقيا السمراء، متحمس في ظهر فرقته بشكل قوي جدا. العامل الاساسي لفوز اي فرقه في شمال افريقيا بالبطولات هو الجمهور بتاعها. احنا كمصريين عندنا الباك جراوند دي او الخلفيه دي عن جمهور شمال افريقيا بفضل جمهور الترجي. يعني فرق شمال افريقيا مش بتمسك في اللعيبه بتاعتها او في النجوم بتوعها زي فرق مصر الاهلي والزمالك. يعني الاهلي والزمالك معروفين ان هم بيسيبوا اللعيب يحترف او يخرج عنهم يعني زي خلع الضرس كده. لكن ده مش بينطبق على فرق تونس والجزائر والمغرب. فعشان كده بقول ان العامل الاساسي والرئيسي لفوز اي فرقه في شمال افريقيا، وخصوصا يعني الفرق الكبرى زي الترجي وزي النجم الساحلي والافريقي والوداد والرجاء اتحاد العاصمه وفاق سطيف، العامل الرئيسي والاساسي في توهج وعظمه هذه الفرق وفوزها بالبطولات هو الجمهور بتاعها. فجمهور الترجي هو كان عنوان رئيسي لنوعيه الجماهير اللي موجوده في شمال افريقيا المتحمسه المحبه لفرقها، اللي رافعه اسم النادي واللي بتدافع عن النادي بروحها وبدمها. وبرضه احنا عندنا في مصر كان اعتقاد موجود ان الترجي صعب جدا ان انت تهزمه على ملعبه، سواء الملعب القديم استاد المنزه التاريخي اللي انا فاكره لغايه دلوقتي لسه بمدرجاته المنفصله عن بعض دي، كان استاد مميز جدا واستاد رعب. فكان الترجي معروف ان هو صعب جدا ان انت تتعادل معاه او تهزمه على ملعبه المنزه او رادس يعني بفضل التشجيع الجنوني لجمهور الترجي. وفي علوم الاجتماع اللي تم وضعها على ايد فلاسفه الاجتماع العظام زي ايميل دوركايم وجوستاف لوبون، معروف ان الجمهور ككتله لا عقل له. يعني الجمهور او الجموع الشعبيه او القطاعات الجماهيريه الكبيره لا عقل لها، ما بتفكرش بعقلها لكن بتنساق دايما ورا عاطفتها وورا مشاعرها وورا انفعالاتها اللحظيه. وجمهور الترجي يوم السبت 18 مايو 2024 كان عنده مشاعر وكان عنده انفعالات وكان عنده عواطف اتجاه فريقه الترجي المقبل على ذهاب دوري ابطال افريقيا على ارضه. فكان من الطبيعي ومن البديهي ان كل الانفعالات والمشاعر والعواطف الجياشه اللي موجوده عند جمهور الترجي تكون موجهه بشكل اساسي ناحيه تشجيع او تدعيم او تفخيم او تمجيد فريقها المقبل على مواجهه مصريه. ولكن في يوم السبت 18 مايو 2024 جمهور الترجي بيضرب كرسي في كلوب علوم الاجتماع اللي وضعها فلاسفه الاجتماع العظام، وبيثبت ان الجماهير من الممكن ان يكون عندها عقل، وعقل افضل من عقول الافراد، وعقل افضل من عقول العلماء والفلاسفه، وان الجماهير زي الانسان العاقل تقدر تعمل اولويات لمشاعرها وتقدر توجه
عواطفها وانفعالاتها ناحية اتجاه معين ليه الأولوية على الاتجاه اللي كان المفروض يظهر يومها، يوم 18 مايو، وهو اتجاه التشجيع لفريقها الترجي. لكن جماهير الترجي بتعمل أولوية على التشجيع بتاع فريقها، وهو إنها تشجع الإنسان وتحمي الإنسانية وتوجه رسائل إنسانية بعيدة خالص عن كرة القدم. يعني بمعنى أوضح، العقل والحكمة اللي اتسمت بيه جماهير الترجي يوم السبت 18 مايو 24 خلاها تعمل أولوية لمشاعرها الإنسانية فوق مشاعرها اتجاه فريقها نادي الترجي، وبيوجه رسالة للعالم من خلال المشاعر الإنسانية العظيمة ديت. رسالة بتعبر عن شعب بيتم قهره غير قادر على التعبير عن نفسه. في الوقت اللي انت بتلاقي مثلا جماهير لفرق تانية في نهائيات، برضو في ماتشات نهائية، بتعمل بنرات وتيفوهات كاذبة وبتدعي على فريقها صفات مش موجودة فيه على سبيل النفخ وكيد المنافسين لا أكثر ولا أقل. فتحية لجمهور الترجي الواعي المثقف اللي هو يعتبر جزء من والكل هو الشعب التونسي اللي احنا هنتكلم عليه في الجزء الثالث من الفيديو. وندخل دلوقتي بقى على الجزء الثاني، شابتر 2، تيفو الإنسانية. في واقع الأمر أنا معجب كل الإعجاب بالبانرات وبالتيفو اللي اتعمل في الماتش من جمهور الترجي، يعني عشان هو بعبارات موجزة وبصور معبرة قدر إن هو يوجه رسائل كتير للعالم، واستغل فعلا ان كرة القدم والسياسة دلوقتي بقوا وجهين لعملة واحدة. يعني كرة القدم بيتم استخدامها من خلال سياسيين، وبنشوف سياسيين كتير جدا على مستوى العالم بيتدخلوا في كرة القدم. حتى يعني ايمانويل ماكرون رئيس فرنسا شفناه ازاي بيقنع امبابي ان هو يقعد في باريس سان جيرمان في 2022. فالاول مرة احنا بنشوف رئيس دولة كبرى بيفوض لاعب عشان يقعد في نادي. يعني لهذه الدرجة كرة القدم والسياسة بقوا وجهين لعملة واحدة. ومن ناحية تانية برضو كرة القدم بتأثر على الشعوب بالسلب وبالإيجاب من خلال المشاعر والعواطف والانفعالات اللي أنا اتكلمت عنها اللي بتأثر في الجماهير. فمن هذا المنطلق إن الكرة والسياسة حاليا في العالم أصبحوا وجهان لعملة واحدة. كان التيفوز والبانرز لجمهور الترجي في 18 مايو 2024 معبرين، مختصرين، بليغين جدا في الرسائل بتاعتهم. فمثلا لو اتكلمنا على التيفو الأساسي والرئيسي، فكان بيجمع ما بين 3 معاني إنسانية عظيمة لها علاقة بالقضية. المعنى الأول هو الإنسانية، والمعنى الثاني هو الإيمان، والمعنى الثالث هو الشجاعة. فالإنسانية هي الأصل، أنت بتدافع عن قضيتك من منطلق إنسانيتك. يعني انت انسانيتك بتهدر، انسانيتك بيبقى ملهاش معنى، فانت لو ما كنتش انسان مش هتحس بالمعنى دوت. فالانسانيه هي الاصل، فانت بتدافع عن القضيه وبتحمي الاسرى كمان اللي موجودين عندك في المعركه من منطلق هذه الانسانيه. والمعنى الثاني هو الايمان بالقضيه، انت لازم تكون مؤمن بقضيتك، عشان انت لو مش مؤمن بقضيتك غيرك مش هيبقى مؤمن بيها. وايمانك بقضيتك لازم يكون من الكبير للصغير، من الشيخ للطفل، عشان الإيمان على مر الأجيال دوت أو على مر العصور هو اللي بيخلي القضية حية. والمعنى الثالث وهو الشجاعة. فمما سبق أنت إنسان أولا، وثانيا أنت عندك قضية وإيمان بقضية، ثالثا لازم تكون عندك شجاعة تساعدك على الدفاع عن هذه القضية وعلى حماية هذه القضية. ومفيش أشجع من أم بتوهب ابنها فداء لحماية وللدفاع عن هذه القضية. فالثلاث معاني دول هم العبقرية الخالصة لهذا التيفو. ويأتي تعبير أرض حرة في عالم محتل تعبير مختصر بليغ بيدل على إن العالم اللي احنا موجودين فيه حاليا عالم بتتحكم فيه المصالح، عالم بتتحكم فيه البيزنس وأمور البيزنس، وبيتحكم فيه كمان الميديا الشريرة اللي ممكن بتزيف الحقائق. ففي وسط العالم دوت فيه ناس أحرار موجودين مش مصبوغين بهذه الصبغة الفاسدة الشيطانية، بيدافعوا عن حقوقهم، بيدافعوا عن قيم إنسانية خالصة بتذهب أدراج الرياح مع المصالح ومع الميديا الشريرة ومع البيزنس. فأرض حرة في عالم محتل تعبير بليغ بيختصر حاجات كتيرة جدا في القضية. ودلوقتي بقى معادنا مع الجزء الثالث من الفيديو، شابتر 3، بسم الله الرحمن الرحيم. الإجابة تونس. في الحقيقة إن تونس مش بعيدة عن القضية الفلسطينية بشكل عام. يعني الشعب التونسي مش بعيد عن القضية، وتونس موجودة من زمان في قلب القضية وموجودة في محور القضية.
ولما تم الغزو الإسرائيلي للبنان في صيف 1982 بهدف مهاجمة قواعد ومراكز يعني منظمة التحرير الفلسطينية برئاسة ياسر عرفات، المنظمة اللي هي كانت الممثل الرئيسي للشعب الفلسطيني، منظمة التحرير الفلسطينية. فإسرائيل غزت لبنان في 82 عشان تهاجم منظمة التحرير اللي كانت بتعمل هجمات على المصالح الإسرائيلية في كل العالم، يعني في جميع أنحاء العالم. إسرائيل ضيقت الخناق على مراكز منظمة التحرير في لبنان. ففي الوقت دوت بتظهر تونس وتفتح ذراعيها وتفتح أبوابها لياسر عرفات ولقادة منظمة التحرير الفلسطينية عشان يروحوا تونس في أغسطس 1982 ويقيموا في تونس، وتصبح تونس هي قاعدة منظمة التحرير الفلسطينية الجديدة. وانطلاقا من هذا التاريخ 82 حتى 93 باتفاقية أوسلو، وإن خلاص بقى القادة الفلسطينيين يروحوا يقيموا الحكم الذاتي في فلسطين. في الفترة ديت ما بين 82 و 93 أثناء إقامة قادة منظمة التحرير في تونس بيتم عمل عمليات كتيرة جدا من الموساد الإسرائيلي في تونس لمهاجمة القادة الفلسطينيين الموجودين هناك، وبيتم إراقة دماء التونسيين مع الفلسطينيين في المعركة ديت ما بين الموساد والقادة الفلسطينيين. ففي دماء تونسية أهدرت، وفي يعني ثمن تم دفعه من تونس للقضية الفلسطينية ولحماية القضية الفلسطينية. فتونس مش بعيدة عن القضية. ففي ناس كتيرة ممكن تفتكر إن تونس والشعب التونسي بعاد عن القضية الفلسطينية عشان يمكن تونس ما خاضتش معارك مباشرة مع إسرائيل، لكن في واقع الأمر مش معنى إن أنت ما خضتش معركة إن أنت بعيد. لا، يعني تونس موجودة في قلب القضية، والشعب التونسي مرتبط جدا بالقضية الفلسطينية، وده يمكن شفناه في جمهور الترجي اللي هو الجزء اللي بيعبر عن الكل. فيعني جمهور الترجي اللي احنا شفناه في ليلة السبت 18 مايو 2024 ده بيعبر عن جموع الشعب التونسي كلها بمختلف أطيافها، الشعب المثقف الواعي الذواق للفن واللي عارف معنى الإنسانية. فمش جمهور الترجي بس هو اللي لحن مكتمل العزوبة، ده الشعب التونسي كله لحن مكتمل العزوبة. فتحية لتونس وشعبها، وده اللي أنا حبيت أقوله النهاردة في الفيديو، وأشوفكم إن شاء الله في فيديوهات قادمة على خير. سلام.